السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلاب الصف الرابع، اليوم إن شاء الله سوف نكمل درسا جديدا من دروس العلوم. درسنا سوف يتحدث عن تكاثر الحيوانات ودورات حياتها. كنا تحدثنا في دروس سابقة عن تكاثر النباتات، وتحدثنا عن تكاثر النباتات الزهرية وتكاثر النباتات اللازهرية، كيف بتكاثر نباتات زهرية زي مثلا التفاح تحدثنا عنه، وكيف بتكاثر نبات لا زهري زي السرو والصنوبر. اليوم إن شاء الله درسنا رح يتحدث عن تكاثر الحيوانات. طبعا الصورة اللي أمامكم بتبين لي صورة للقطط أو القطة. طبعا كلياتكم بتعرفوا إنه هون في عندي صغير القطة، فرح نيجي نقول مثلا هذا حديث الولادة صغير القطة. طبعا صغير القطة رح يمرق في مجموعة من المراحل والتغيرات لحد ما يصير عندي حيوان كامل وبالغ. هلا هذا الصغير مجموعة التغيرات التي يمر بها أثناء فترة حياته زي ما انتم شايفين. إذا تبعنا الأسهم بنلاحظ مجموعة من التغيرات تحدث على هذه القطة خلال فترة حياتها. هاي التغيرات ومراحل النمو المختلفة بنسميها دورة حياة الحيوان. فبقدر أقول إذا دورة حياة الحيوان هي مجموعة من التغيرات التي تطرأ أو تحدث للحيوان أثناء فترة حياته، طبعا لحد ما يتحول إلى حيوان كامل بالغ. هذا الحيوان الكامل هو الحيوان القادر على التكاثر. ففي عندي معنى كلمة حيوانات البالغة هي الحيوانات مكتملة النمو تستطيع أن تتكاثر وتنتج أفراد جديدة، لأنه معنى أصلا تكاثر الحيوانات هو إنتاج أفراد جديدة. زي ما قلنا تعريف التكاثر في دروس سابقة، سواء كان تكاثر حيوان، تكاثر إنسان، تكاثر نبات، التكاثر هو إنتاج أفراد جديدة. زي ما انتم شايفين يا رابع بالصورة، مثلا كلياتنا بنعرف انه صغير القطة يشبهها، لكن في عندي بعض الحيوانات مو شرط الصغير تبعها يشبهها. يعني زي لما اجي اسألك انت بتشبه مين يا مس يا محمد مثلا برابع، بقول لي محمد مس انا بشبه سيدي. اذا محمد قال لي انه ما بيشبه ابوي، مو هو طالع بيشبه سيده. ممكن الكائن الحي يكون بيشبه ابائه، وممكن الكائن الحي ما يشبه ابائه. زي ما عندي الصور اللي قدامكم احنا شايفين القطط تنتج صغار، هاي الصغار تشبهها. لكن اذا جينا طلعنا عند الضفدع، طبعا هذا الضفدع البالغ حيوان مكتمل النمو يستطيع ان يتكاثر. تعالوا اطلعوا معي على صغير الضفدع. هون صغير الضفدع لا يشبه آبائه، لكن مع مرور الوقت والتغيرات التي تحدث على الضفدع رح يتحول الضفدع من حيوان لا يشبه أبويه إلى حيوان أو ضفدع مكتمل يشبه والديه. طبعا كل الكائنات الحية لما يكونوا صغار، سواء الحيوانات أو النباتات أو الإنسان، رح يحتاجوا للرعاية. فلما مين بده يقدم الرعاية لهاي الكائنات الحية؟ أكيد الآباء، زي ما آبائنا بيقدموا لنا الرعاية إلنا. طبعا هون في عندي الحيوانات تقدم الرعاية لأبنائها. فمثلا طلعوا على صورة الطير اللي أمامنا كيف عم بيقدم الدفء للصغار تبعونه. وإذا شفنا كمان الصورة هون بنلاحظ كيف الطير عم بيأمن الغذاء للفراخ الصغيرة. وغير إنه بيأمن الغذاء، ممكن كمان هو يقوم ببناء الأعشاش، هاي البناء، ويركض على البيض حتى يفقس ويصبح هذا الكائن الحي الصغير قادر على أن يعتني أو قادر على أن يعتمد على نفسه. في زي ما احنا شايفين صورة الطيور زي ما قلنا كيف بتقدم الغذاء لأفرادها أو لأطفالها. وفي عندي هون السلاحف البحرية، كيف السلحفاة بتيجي بتدفن البيض تبعها في رمال جافة عشان تضمن إنه هاي البيوض بيئة مناسبة إلها لحد ما تفقس صغار السلاحف وتطلع وتقدر تعتمد على نفسها. طبعا زي ما قلنا يمر الكائن الحي زي هذا، سواء هذا اللي هون الفراخ الصغيرة أو السلاحف الصغيرة، راح يمروا مجموعة من التغيرات. فلو جينا نطلع على الصقر اللي هون، لاحظ معي الصقر لما هون بداية حياته ما كان أبدا بيشبهه زي هون، صار في عنده مجموعة من التغيرات. فمثلا تغير شكل المنقار، شوفوا كيف كان منقاره وكيف صار، تغير الشكل، تغير لون الريش، طلعوا على الريش تبعه كيف كان وكيف صار. إذا خلال مراحل النمو تحدث مجموعة من التغيرات. طبعا العيون كيف بتغير شكل العيون، بيصيروا أكثر حادين أكثر عشان النظر يكون أحسن. إذن زي ما قلنا دورة حياة الحيوان هي مجموعة من التغيرات تحدث للحيوان أثناء فترة نموه أو خلال فترة حياته. طيب خلينا نيجي هون مع بعض نشوف طرق التكاثر. طبعا مش كل الكائنات الحية زي ما قلنا بتكاثروا زي بعض، مش كل الحيوانات زي بعض. فنيجي على صورة الماعز اللي هون وأسألكم يا ترى كيف الماعز هدول بتكاثروا؟ أكيد حد رح يقول لي يا مس هنادي شفت الماعز الكبير البالغ؟
يتكاثر بأولاد، يتكاثر بالولادة. أحسنت. فلما هون بصير عندي حديث الولادة يبدأ هذا الماعز الصغير بالنمو لحد ما يصير عندي ماعز بالغ أو مكتمل النمو. زي ما احنا بالضبط ثدييات نتكاثر بالولادة، زي ما أخذنا بتصنيف الحيوانات إنه هذا النوع من الحيوانات يسمى الثدييات ويتكاثر عن طريق الولادة، ويعتني الماعز البالغ بالماعز الصغير لحد ما يقدر يعتمد على نفسه. هاي الطريقة الأولى من طرق التكاثر، هي التكاثر بالولادة. لكن تعالوا معي نشوف الصورة الثانية، تكاثر الدجاجة أو دورة حياة الدجاجة. بنلاحظ إنه تبدأ بالبيضة، ثم داخل البيضة يتكون الجنين، الجنين يتحول ينمو داخل البيضة إلى أن يأتي موعد يفقس، تفقس البيضة يخرج منها الصوص، هذا الصوص يشبه والديه، مع مرور الوقت يصبح دجاجة بالغة. بترجع الدجاجة البالغة تبيض من أول وجديد، فبصير في عندي بيضة وتبدأ الدورة من أول وجديد. عشان هيك بنسميها دورة، لأنها تبدأ من عند البيضة وتعود إلى عند البيضة مرة ثانية. هاي اسمها دورة حياة الدجاجة. إذن كيف يتكاثر الدجاج؟ فبيقول لي علي يتكاثر الدجاج بالبيض. أحسنت يا علي، ممتاز. طيب، فالحيوان يكون صغيرا وينمو، وعندما يكتمل نموه يعود يتكاثر من أول وجديد زي ما قلنا. طيب نشوف مع بعض الضفدع. بدي أطلب منكم إنكم تتبعوا دورة حياة الضفدع. يا ترى شو أهم التغيرات اللي بتصير على الضفادع؟ فأكيد حدا راح يقول يا مس هنادي تبدأ بالماء. أحسنت. من يضع البيض؟ أنثى الضفدع تذهب إلى المياه وتضع البيوض هناك. برافو عليك. طيب إذا سألنا سؤال، الضفدع يصنف من أي مجموعة من الحيوانات؟ قلنا يصنف الضفدع من البرمائيات. برافو عليكم. طيب هلأ في البيوض سوف تفقس، سيخرج منها من؟ أبو ذنيبة. برافو. أبو ذنيبة صغير الضفدع، طبعا لا يشبه الضفدع مكتمل النمو. طيب كيف يتنفس أبو ذنيبة؟ بالخياشيم. أحسنتم. إذا يتنفس بالخياشيم، له ذيل يساعده على الانتقال من مكان إلى آخر. مع مرور الوقت نلاحظ بدأ الذيل يختفي، بدأت تتكون الأرجل، بدأ يتغير شكل أبو ذنيبة لحد ما نوصل تكون له الأطراف الأمامية والأطراف الخلفية، وبطل يتنفس بالخياشيم. كيف صار يتنفس؟ أحسنتم، تحولت الخياشيم إلى رئتين تساعد على التنفس. برافو عليكم، أحسنتم يا رابع. لهون بنكون أنهينا درس تكاثر الحيوان، وبنقول إذا طرق تكاثر الحيوان تنتين، إما بالبيض وإما بالدجاج، إما بالبيض وإما بالولادة. بالبيض زي ما قلنا الدجاج، وبالولادة زي ما قلنا الماعز. وهيك بنكون أنهينا تكاثر الحيوانات. بنشوفكم بحصة جاي، يعطيكم ألف عافية.